سلام، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مساء الخير عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنين يا ربي. اليوم عندنا وصفه تاع شربات بزاف بنينه بمقادير مضبوطه منعشه بزاف هايله. جربوها خياتي ماكم شكا رايحين تندموا. جوزوا مع بعض نشوفوا المقادير. الوغ عندنا كيله تاع عصير ليمون، انا درت بهذا الكاس غير موان دو دوا. كيله واحده اخرى تاع السكر، 4 كيلات نتاع الماء. عندنا هنايا نصف فنجان تاع حليب في هذا المقدار. عندنا مغرف صغيره تاع لافاني ومغرف كبيره تاع ما زهر. اول حاجه نجيبوا حاجه نديرو فيها، يعني خياتي انا هنا درت هذه المقادير، دارت لي ريت لا سوا اني مجربتها. قلنا انا درت كاس غير موان دو دوا تاع عصير ليمون، نزيد له نفس الكميه تاع السكر ونبدا نخلط فيه حتى يذوب كامل هذاك السكر مع الليمون نتاعي. الا ما حبيتوش تقوموا بهذه المرحله خياتي، تقدروا تجيبوا قرعه تكون كبيره ترفد ريت لا ونص، ولا تعمروها وتغلقوها وتبداو يعني تخلطوا فيها، تخلطوا حتى تجانس كامل المكونات. نضيفوا 4 كيل، يعني اللي كاين به جوز سيترون والسكر نديروا به 4 تاع الماء. قلنا 4 ونبقى نكمل نخلط كامل بالفوي نتاعي، يعني حتى يدخل كامل هذاك الماء والسكر والقارص في بعضه بعض. نزيد مغرفه صغيره تاع لافاني ونزيد نخلط، زائد نصف فنجان تاع حليب. قلنا نصف فنجان تاع حليب، وانا هنايا درت تقريبا مغرف كبيره نتاع ما زهر، ونبقى نخلط مليح مليح يعني حتى تدخل كامل تتجانس كامل المكونات مع بعضها. وفي الاخير خياتي نشوفوا الشربات تاعنا يعني في طبق التقديم، يعني شوفوا تجي بزاف منعشه ما شاء الله روعه. على بالي تجربوها ان شاء الله، ماكمش راح نزيدوا تستغناو على هذه الوصفه، مقاديرها مضبوطه وتنجح معكم. يعني شربات طبيعيه ما فيها لا لاسيد لا والو، بجوز سيترون تتحصلوا على ذوق روعه يعني منعشه. جربوها خياتي. في الاخير نقول لكم ما تنساوناش بجيم كومونتير ابوني وفعلوا الجرس باش يلحقكم كامل جديد. في امان الله، مع السلامه.